نتمنوا ان شاء الله الجزائر تكون بخير وعلى بخير ان شاء الله. وكتشوف هذا الجمال، خاصة وهران تاعنا الشابه، وكتشوف هذا الجمال غادي نغنوا عليها ان شاء الله. ونتمنوا ان شاء الله باذن الله التوفيق للحكومة الجديدة والتوفيق لرئيسنا رئيس عبد المجيد تبون، ونتمنى السعادة الكاملة للشعب الجزائري وخاصة الفنانين الجزائريين. نتمنى لهم ان شاء الله الخير والسعادة والانتاج. ورسالتي الى وزيره الثقافة ان شاء الله تاخذ بعين الاعتبار الفنان وموقف الفنان، وحنا رانا هنا ونحبوا الجزائر. 1 2 3 viva l'Algérie، on est toujours là، والحمد لله يا رب.